يعني الصدقة تدفع البلاء والبلاء المبرم. الإنسان المتصدق عند الله تبارك وتعالى الصدقة تقع بيد الله. ليش هسه بعض روايات من تتصدق تقبل إيدك، بس مو هاي الصدقات اللي البارحة احنا سولفنا يمكن، والبارحة شفت في موقف خطير جدا خطير. امرأة بالتلفزيون تطلع تقول احنا نأجر، تقول انا زوجي موظف وبيتنا حلالنا. شفتوها ولا لا؟ شوفوها، كارثة. يعني هذه تخليك ليش قبل ليلتين مو قلت لك انا واحد حلو من يجيب له صندوق من مؤسسة العين ويتصدق به، وقت ما يرمي الصندوق يروح المؤسسة يقول لهم تفضلوا، لأنه أقلا واثق من النتائج يا سيدي، مو خاف اعطيها هاي بالتقاطع وبالمطبات المتسولة وتطلع مثل هذه. تقول زوجي موظف بيت لحلالنا، بس أنا بالمناسبات أحيانا بالأعياد أحصل يوميا مليون، بالأيام الطبيعية أحصل من 100,000 إلى 300,000. أنا هم بعد أحب هاي الشغلة وزوجي يقبل بيها. اكو مؤسسات تأجر لنا اطفال، اروح اجر الطفل، مو عندي هذا، ما يشوفوها تابعوه، تقول هذا الطفل مو الي، بس اجره اجار يوميه ما ادري 10,000 شيء، اجيبه لو تربطه لو تشربه خشخاش تجني على الطفوله. الخشخاش هذا اللي يخليه يفقد الوعي بالشمس بتموز بالحر على التبليط نايم، ما تستغرب ليش هذا مشربيه بتدين مال عمليات تتحصل الى 200 300 الف دينار. لا، مو هاي الصدقه. الصدقة اللي أعطيها للمحتاج، اللي تقع بيد الله تبارك وتعالى، اللي يروح الإمام السجاد يتفقد البيوت، هو بنفسه يطرق الأبواب بابا بابا، يطرق أبواب ويسيحون له، يقول الصبية تتباشر إذا جاء الإمام يسيحون جاءكم صاحب الجراب. ما حد يعرفه منه. احنا ذا نسوي لنا حسنة نظل نسولف بها سنين. لا هذا ما حد يعرفه ولا واحد، ولا يقول للواحد أنا أريد أتصدق، وإنما يقول انقطعت صدقة السر بموت علي بن الحسين سلام الله عليه أهل المدينة. يقول انقطعت صدقة السر، وراح ذاك صاحب الجراب اللي يدق البيبان بعد موت الإمام السجاد صلوات الله وسلامه عليه.